السلام عليكم طيبون، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. toujours شركة Original chez اخينا، عودة القبة من بعيد. خاوتي او دخلنا لايدن بارك في ال polo و la gamme تاعو كاع، les claquettes، les baskets، خاوتي هاهم les couleurs فيه في ال bleu nuit، في ال rose وال bleu. هاهم خاوتنا، اخونا يوسف الله يبارك. هذا في ال blanc خاوتي، les tailles تاعو من ال S لل XL. هاهم خاوتي les détails، ال col كاش يجي. هاي في ال basket خاوتي تاني حاجة بزاف شابة، classique sport خاوتي. وخونا وليد تاني هذا في ال rose، هاو كاش يجي خاوتي، حاجة بزاف شابة. وبال claquettes تاني. دخلنا الايدن بارك في la gamme تاعو complet خاوتي، même فيه la couleur verte. هام les claquettes، les modèles لي تاعو، les pointures من 40 ل 46. مرحبا بكم طيبون، شرفونا بحضوركم.